بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بقار تي ناي فقهي دي جمرنا يتحستو أوينا نرئي زلنا أبدا حالفة جزي تن أركان ناي صلاة رئينا نيرنا قدم إدماني شروط الصلاة إذن شروط الصلاة أركان الصلاة واجبات الصلاة زبهالا إذن زيادة كل جزي كن مهارنن كن فلتأنن دلنا إيو مخنياتو ركن انتدى أقوديلو بصلاة تاسلات يلان شرط انتدى أقوديلوين تاسلات يلان شرطي كابتي شروط ناي صلاة حاد انتا انتدى أتبهيلو طهارة إيو بزي طهارة بصلاة تأتيو صلاتو قنعتي كونتن بزينياوين أب صلاة تأتيو قنعتي كونتن تشروط قدمتي تكبار ناي صلاة دمتيو ركن دماني أب توشت صلاة زركبيو تن ركن نمنتين أركان تباهيلن دلوا انتدى أقوديلاوين صلاة كاقنعت خمزي تخون كله بتزحلفه بزيادة تنتينايو نيرنا دي جمرنا يا أرستدما تن واجبات دبلا واجبات مالت النبي عليه الصلاة والسلام أبهوتناتهم زي قدفون حدا أوانوين انتدى أرسي عمان دماني بسجود السهو غيرهم يتكؤون نيرهم النبي عليه الصلاة والسلام أما ركن تخوينوغن نمثالي كرت ركع سجد يلو زحسبه حنت ركع سجدو السلام عليكم يلو ناي جدن مذكرة إذا حنت ركع كم تسألوا مالتيو أما زين واجبات نبلن دلنا جن انت دا رسيعوا خوينو صلاة مسود انت دا ذكروا سجود السهو كل تسجد راح يقبر بزي تسلاتو تأخلوا له مالتيو لكن ركن ديت الرفيو ناي جدن كتم تصدلك هاي بقاري كابزن واجبات الصلاة جميع التكبيرات غير تكبيرة الإحرام بجيك هاتا مجمّر يا بصلاة كن أدخلنا الله أكبر نبلا زيادة ركنيا لكن ناب ركوع كن كيد كلنا الله أكبر نبل أب سجود ناب سجود كن كيد كلنا الله أكبر إلنا سجود نقبر أمونغو خلت سجود الله أكبر إلكا كفتبل الله أكبر إلكا سجود إذا كل زي تكبيرات زي النبي عليه الصلاة والسلام زي قد فوز نبورو بو يوم انتقال دقبر نيرم كاب ركوع ناب سجود زخدلو زنبورو ازياتن واجباتين من الباش حدث الله أكبر له ناب سجود بداية تكبير انتدعى سجود غيرو واجبا قدلو له أما جرشا سجود السهو كمتسأل له ويوين سمع الله لمن حميده انتدعى سمع الله لمن حميده زيئة أب ركوع تنيحكا كاب ركوع بريد الكا تطو كتبلن كلخا ناب قيام كتكيدن كلخا سمع الله لمن حميده تبل مالتيو بار إذا سمع الله لمن حميده تبل واجب يا كابتن واجباتنا صلاتي حديث أبي هريرة لنا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول عليه الصلاة والسلام سني كان يكبر حين يقوم إلى الصلاة ناب صلاة كتسون كله وكجمرون كله الله أكبر يبلون يرم يكبر حين يقوم إلى الصلاة ثم يكبر حين يركع ركوعك قبر خلوين الله أكبر يبلون يرم ثم يقول سمع الله لمن حمده حين يرفع سلبه من الركعة كاب ركوع تنيحم ناب قيام كخدون كله سمع الله لمن حمده يبلون يرم ثم يقول وهو قائم دوم سولو دماني ربنا ولك الحمد يبلو نيرم إذن إذي أبي هريرة نتانا رسول صلى الله عليه وسلم صلاة كلها كمي كم زنبرت الصحابة ببحنتهم أما حلالي فملنا ابن مسعود أقدم عبدنا أبز حلفون رئينا ينيرنا تكبير رسول يقدف النيرم في كل خفض ورفع لهم أبو هريرة دما كميجرم تا ناي رسول عليه الصلاة والسلام صلاة أريومنا والنبي عليه الصلاة والسلام ينيلهم صلوا كما رأيتموني أصلي كم تاك سجدا زراخمني كم أجركم سجودي لهم بأري دسجد سب كم تانا رسول كمي أني راندابله نتانا رسول بمرأي كم أيك سجد زلوا مالتيو وصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم
كلها ناي رسول أما حلالفهم لنا مالتهم بأر كابتن واجبات حنت سمع الله لمن حمده كمو دماني ربنا ولك الحمد تبل دماني دوم اسبل كمالتيو إمام سمع الله لمن حمده انت دايلو مأموم دماني ربنا ولك الحمد يبل قال علماء قالوا كلهم ختم تقول لك إمام سمع الله لمن حمده تيلو سخاون مسؤ سمع الله لمن حمده تبل ربنا ولك الحمد بالكلون ربنا ولك الحمد تبل زبلو قالوا إمام النووي أبشرحنا صحيح مسلمين ذكرهم الله لكن التي ثابت أب حديث في رواية مسلم زلنا النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم وإذا قال سمع الله لمن حمده انت دايلو إمام فقولوا ربنا ولك الحمد ربنا ولك الحمد تبل مالتيو كمون وقول سبحان ربي العظيم أبركوع دنن مسبلكا كلتقوم بإيدكا نبرخكا حيسكا ركوع مسقبركا انتيا خاتبل سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم تبل سلسته جزي مالتيو بزوا حدا حنت جزي اختبل لكا مالتيو كمون أبركوع أبسجود جنباركا أمريت مسنبركا سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى تبل مالتيو مرة ولو بزوا حدا حنت جزي اختبل لكا لحديث حذيفة في حديثه كان يعني النبي عليه الصلاة والسلام يقول في ركوعه أو ركوع النبي عليه الصلاة والسلام سبحان ربي العظيم يبلون يرم وفي سجوده سبحان ربي الأعلى أب سجود دماني سبحان ربي الأعلى يبلون يرم إذن حنت جزي واجب كتكون كلا كلتا جزي سلستا جزي كساب شعات جزي تسبيح سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى ويون سبحان ربي العظيم تبلكا إزي طمأنينة يمسألكا هدأت جيركا دقاقيمكا ختب له خلخا التي معنى ناتو تترقم دماني رب العالمين نتوه كاب كل قدلتات مخانو تمسكرولو زي اللخاس اللي زخونة إزي معنى ناتو قبل بخان دحدركا أبقد مربي تسجد كم دلخا فليتكا بطمئنان كتب له لك مالتيو كمون ربي يغفر لي بين السجدتين اب سجود كلتا سجود قالوا انا اب حنت ركعه زبلنايو امون قتا سجود كفت بلا سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى الكا مليسكا الله اكبر الكا كف مسبلكا ربي يغفر لي تبل مالتيو بدحري دماني سجود تقبر اذا ربي يغفر لوين كابتن رسول زي قد فوان زنبوري يبلو علماء بخمو أبناء واجبات يذكروا مالتهم كمون صلاة بعد تكل تركع لنا بعد سلس تركع لنا كم مغرب انت دا 4 ركعات سجد الله خوينكا كلت تشهد اللوه كل تركع مسجدكا كوفيلكا التحيات لله تقرأ تتشهد بدحرئو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مسبلك تتسق مالتيو إذا أمونغو كلت ركعة أب كلت ركعة مسبت أحكا التشهد تقرأ إذا واجب يا إبلو مخنيات النبي عليه الصلاة والسلام هيقد فواني منيرم حنسابون درس علاقي زينيرا النبي عليه الصلاة والسلام نزات التشهد الأول بسجود السهو جيرم تكي أما رسول عليه الصلاة والسلام طبعا التشهد الأول أبتا كل ترك عم السجدك نبسال سيتك المتساءك التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تبل إذا آيات التشهد الأول تبهل تشهد الثاني أبتا سالس بعد 3 ركعات خوينا وبعد 4 ركعات خوينا إذا أمسخة بدحريو صلاة على النبي تمتص مالتيو إذن إذا تشهد زي أون كتقرأ خلخا كوفيلك أخا تشهد تقبر ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام في حديث ابن مسعود مرفوعا انتهي لهم إذا قعدتم على كل ركعتين فقولوا التحيات
أب كل تركع كف مسبلكم سني التحيات لله بلئخم لهم النبي عليه الصلاة والسلام. وحديث رفاع ابن رافع تبهال دماني فإذا جلست في وسط الصلاة له أما أكلنا صلاة كوف انت دائلك بعلتي 4 ركعة صلاة سجد كلها بكل ركعة كوف تبليخا 3 ركعات خوينا دما بتا كاليتون كوف كتبليخا تشهد كتقرر انتايبل فإذا جلست في وسط الصلاة فاطمئن له هدئ بليخا وافترش صقاميت اجرها أدقيسكا أبقى كفليخا ثم تشهد بدحري تشهد كبير يبل مالتي. إذن إذا تشهد زياء تشهد الأول تبهال النبي عليه الصلاة والسلام زي قارص وهذا نبورو بخوم دمان علماء مباري واجب يايلهم مخنيات النبي عليه الصلاة والسلام نعام مسكدف واحد اوان سجود السهو غيرهم بارب سجود السهو غيرهم زتكو اذا كدايزي واجبي مالتيو كنتنقلو علنا باري الحمد لله تن اركان مسرعنا واجبات رئينا اب صلاه سنه له فتو زخون انت اجركايو اجر لك مهنياتو النبي عليه الصلاه والسلام زي قارصو زنبورو فتو زخوني تجدف كايوين صلاتك صحيحه لكن سنه اندي هو النبي عليه الصلاه والسلام سغبورو نعم ديمو قراصو زي مهنياتو اجري خاتخسب بصلاه اتيخا خلخا تي سنن كله ختمالو خلخا ملؤ زخونه كمتاني رسول عليه الصلاه والسلام تسجد لها بزح اجري حفيزك توص مالتيو كابتي سناتات ناي صلاه ابوشت صلاه سنه يزبلو علماء كومو دماني تغباراتيو قالات هالو سنن افعال سنن اقوال بلو علماء مالتيوم حدا كابو سنن الافعال نتيالنا رفع اليدين مع كل تكبيرة الإحرام الله أكبر كتبلن كلها صلاة كتاعتهم كلها إذن داوكا كبديتك ناب قبلة قصكا غيركا الله أكبر تبل تقامون كبكا ويتقا أزنخا تبصحو مالتيو إذي إتكحف كتبلن كلها سنة بزوح معاني اللو حاده كابو رسول عليه الصلاة والسلام زقبر وزنبوريو الله أكبر لهم تي زي كبديته ومزيد صعداء كبديتك ناب قبلة قصكا تقبرو مالتيو بزوح كتفنتو تيبل كان زي اللاقب كوين كمتي لمد نأداوكا الله أكبر تبل مالتيو إذن زي رفع اليد الله أكبر كتبلن كلخا زي سنة أجر اللو مالتيو بر الله أكبر راح تيلون حدث بتاسلات ولا بقعت تقونت بزوح عجر قديلو له وعند ركوع كقبر خلوين النبي عليه الصلاة والسلام إدم حفا بلهم الله أكبر لهم ناب ركوع يخدون يرم وعند الرفع منه كاب ركوع كتسو خلو إذي أب مذاهب نعم كليهم تي أحاديث دي بصحهم يخون ويون النبي عليه الصلاة والسلام قال صحابة ناي رسول أحاديث كقلت كله دي ذكرون زرأيو رفع كتكبري بالكان زبل له على كل النبي عليه الصلاة والسلام يقبروهم زنبورو أحاديثا له مالتيو ولذلك مالك بن الحويرث كان إذا صلى كبر ورفع يديه الله أكبر كلهم كله يدو حفي بالنيرو أبركوع خير كله يدو حفي بالنيرو كابركوع كملسن كله دماني يدو حفي بالنيرو كل جزء زياء الله أكبر زياء إلكا كل نجرن دحريت كديفك نبي رب سبحانه وتعالى استسلام تجبر له دلخا زي حدا كابتي سنن ناي صلاتيو كابتي سناتات ناي صلاتين وضع اليمين على الشمال الله أكبر مسبلك يماني إدكا أبلع لتس أجامي إدكا يخون مالتي زي يماني أبلع لتس أجامي كتنبرو زي كابتي سنة سنة إمالتيو حديث هالو أميرنا معشر الأنبياء أن نضع الأيمان على اليسار زبلالو يمانا إدكا أبلع لتس أجامي إدكا تنبرو أب أفل بخايو زخون دبلو علماء
لا أب كبدخاوي أب حنبر تخاون زبللو أقوالني أهل العلم بزح يزلو مالتيو على كل تقند لكن يماني إدكا أب لعلت أقامي إدكا كتحز إزي كابتي سنة زخونيو وي الكف مع الكف يبلو الكف مع الرسوق يبلو الكف مع الساعد يبلو تفاسير له لكن على كل إذا يمانيتي أب لعلت أقامي مقبار سنة أمالتيو كم وين أب سجود أب تقبرلو وكم وين أب قيام أب دهلقالو أب ركوع أبتا سجود تقبرلا ناب أخط متعلق مالتيو زوين كابتي سنة زخونة مالتيو دو كتبلون كل خاطب كأجر خاطب جحشونه يبلكان كم دماني كتلا جبوين يبلكان انتهي داني كم تا نورمال تطو تبل الله كل جزء كم عيلكا دو كتبل على كمالتيو كم وين أب جزء ركوع خونن كله يداوكا يماناي يجنبو إدكا تجمعي جنبو إدكا نأبرخكا كم زين حد نجر جبت قبل كحسكات حزو كم جيرب النبي عليه الصلاة والسلام ركوع كبر خلو بركم يحزون يرم عليهم كم وين أبركوع كون كله أتصب جيركا حقها ست قبل الله مالتي سو كتجبت بالكان تداني ست إلو ركوع كتجبرن كل خان النبي عليه الصلاة والسلام ويكتم قدامه الزنبورو أب حقوقه مقدح ما يتتنبروا نيركاسني نقاي مبلت النيرابتي ست إلهم ركوع زكبر وزنبورو مالتهم إذا ركوع زي تعظيمنا يرب زلويو أتصبق كاخت بلي بالكان حقوق كاخت جبت بالكان تداني تصبق غيركا ركوع كتجبر على كمالتيو إذا كابت تكبارات كون كله قالات لنا سنن دخنه أبسلات النبي عليه الصلاة والسلام زي قارص وزنبورو دعاء الاستفتاح الله أكبر مسبلكا بقطتا الحمد لله رب العالمين الكاي تقرأ انتهي داني استفتاح قبريخا فدعاء الاستفتاح كموين قدمي سورة الفاتحة دماني بسملة الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم تبل بدحريو سورة الفاتحة تقرأ كموين كتقرأ إن كلها قرآن في اللي أبتمجمر يعني صلاة قدمي سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الكتعوذ كتقبر بسملة كتقبر إزيس كابت سناتاتيو كموين إمام ولا الضالين كبل كله آمين تبل مالتيو كموين زيادة على قراءة الفاتحة كمتي دقلتنايو قراءة الفاتحة ركن من أركان الصلاة يلنايو الفاتحة مسكراك حانت سورة وسخلا تدا حفظ كايا قصار السور يكون طوال يكون إمام تخوين كاتسجد أب مغرب حصر دبله أب العشاء قرب نوح دبله مأكله أفجري نوح تقرب مالتيو كم زجيركا تسجد سوراتات كتوسخ زي كابت سنة مالتيو بر سورة الفاتحة راح تقرئون كوتا صلاة بقعتها لكن زيادة سورة ختمت كلها زي زيادة أجر تخسبه له مالتيو أبركو كموين بسجود أبركو سبحان ربي العظيم تبل أب سجود دماني سبحان ربي الأعلى تبل حانتي أتا واجب تخون دلا كابون لعلى تبي كسلسته جزء حمشته جزء شوعته جزء شعته جزء يكتبلون كلها دماني زيادة أجر تخسب مالتيو إذن ما زاد عن الواحدة فهو سنة كاب حانتني لعلى تبلو زي سنة مالتيو كمون والدعاء بعد التشهد قبل السلام السلام عليكم ورحمة الله كيبل كان كلخنا أبسلات وديكا قدم السلام عليكم دعاء كبريخا في الله كابتن 4 نقرات تعوذوا دبلنا النبي عليه الصلاة والسلام كبر 4 تعوذ كموهن دعاتات تبزح لأنه زي صلاة زي عبي مخسبي دعاء نبربي نقربه لإمالتي إذن زي كابتي سنن ناي صلاتيو كل جزء نزوين كنحلوون كنت نقولنا لنا مغنياته ذا صلاة زيئة قال سبالو فرق راح أجر حيزو قيد قال يدماني تفرد دا أسكيت اللنبري أجر ديبولو له على حسب التخشو على حسب التسناتات على حسب تي أقباب كم تانا يرسول غير كانت أسجد كاي زيادة أجر خا ندابز حيزو قيد مالتيو إذي تسونا ناي صلاة كون كله زيادة حجوين كنت نقولو دلنا نسلات دبلاشو نقرات حلو
مبطلات الصلاة يبلون كابتي مبطلات الصلاة كنتنقق علينا يبطل الصلاة ما يبطل الطهارة صلاة ندا سجد كخلخا انت دا طهارة ودو كافريسو بقدتا كاب صلاة كتوصع لك تطهير كامصيخا خا تسجدا مالتيو اذن يبطل الصلاة ما يبطل الطهارة كموين اب صلاة كتنققلو دلكا تخون ነገር ይኻውን ክስሐቅ ይብልካን قهقها في الصلاة يبطلها صلاة كاي بالاش والكايو كموين الكلام عمدا اندافلتكا رسيعكا كنت تزاربكا اي تحزلكاني لكن اندافلتكا دخون يكون كلام ابن آدم نايدك سبات زربا ابسلات اي زربني إلا قرآن تسبيح تدي كوينو سلاء زربا يبالاشو إمالتيو ولذلك قدم تا فرد صلاة مسكونت قلقلة انداسو قدو خلو يزاربو نيروم لكن آية قرآن مسوردت وقوموا لله قانتين تبل مسوردت حرام كوينو زربا مالتيو صلاة انداسو قد كخلقا أي زربنيو انت دا تزاريبو حدث بدماني تا صلاتون تبالاشو يا متنقاق يدلي مالتيو فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام دبلالو أبسلات سوق يحتبل دلكا تدا إمام يقرأ له خوينو سوق الكات سمع لك كومو دماني انت دا نبين خاص سجدال لخادماني أبتا قراءة القرآن تسبيح دعاء تزي كوينو زربان بني آدم أي تأتولوني خمالتيو فإن تكلم جاهلا أو ناسيا لا تبطل الصلاة طبعا بمرسع ويدماني زي مفلات تخوينو الله عز وجل ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا قد فعلتي ليو لكن أبو صلاة انتداءاتها كل زربا يكون مبلع يكون مستا يكون كل نقراء قواريزك بملو لبخان أبو صلاتها تكون دلكا كمون عورخان تداء تقليع كاون صلاة كايب بلاشويو نعم كاب قبلة قص كاصب كان تد انا بكالي قص كان تد اتطوي خادماني صلاه كاتب بالاشوا الله اتصال النجاسه بالمصلي دا سجد كحلخا منالباش قلعا ديو ويد خونه انسسا ديو انت دا شينو ويد خونه نجر نجاسه انت دا امصيكا ناي قدن وي كتوصات خلت خوينكا بجاكيتكا تخوينو ذكركا يلخا وي دمان مصيكا زخون نجر اوصيخا باخلخات قصل تخيليخا اما كتوصو زي تخيل تدا خوينكا كن تا صلاه تبالاش يالا مالتيو ناي قدن كاب صلاه وصيخا كتملسيو طهارخا ماليكا كتملسيو زلكا مالتيو كمون ركن يكون من اركان الصلاه او شرط انت دا اقديل كاون تا صلاه تبالاش يالا تعمد اندافلت كاركون قراءة الفاتحة عند حدا ديك قراءك قديف كايا ويركوع كي جبر كصلاة ودي كاق دغما خمالتي لانه تاسلات بزي ركوع بزي ركن اي كونني مالتيو اندافلت كاون تقديم تاخير كتدوم جونتي ناي ركوع قدم ركوع كي جبر كقدم سجود تغير كاون تاسلات تبالاشوا لا مالتيو اذن منال باشون قال نجر مجيء قال نجر ذكرك ويزخون نجر خلاص صلاة قاريص اي عند حريلك بالبخا دولك خلخ السلام عليكم كتب لا يتخلي قاريص اي كان تدا ني انا مقراص انت دا غير كادماني تا صلاة كابتا صلاة وصي خازل خمالتيو اذن نصلاه زبلاشو اب صلاة وشتي انت دا غير كايو تا صلاة تبالاش الله كدغما يزلكا مالتيو كم تدبلنا مثالي طهاره خان تداودو كان تدا فريسوكا كملا يختب لي بالكان مباشره كتوصي يدلك خاب صلاه وصيخا طهاره خان ماليكا خا تملس مالتيو بدي طهاره صلاه يلن مالتيو اذن نصلاه زبلاشو ويدماني عورخا تقليعكا مالتيو كي دخونه نجر كي اثر كاي صنيحكا وي قال انت عورخا تقليعو صلاتك كدغما خمالتي اذا اذا صلاه زي نصلاه دبلاشو نغرات نعو فليطنا كابو كنرحق علينا مالتي مخنياتو تا صلاه انت دا زخونه نغر عاده بلاشو ويا مجمريا ويا مچرشا غير كالا بمولا صلاه بلاشو اينا ايت مبطلات نصلاه دبلاشوين كنفلطو غبوناي مالتي ان شاء الله ابتدمص دما
كنكلكلهم زلنا كنتنققلهم دلنا أبوشت سلاتنا نعو كنرئينا مالتي ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وصلى الله وسلم على نبينا محمد